واش الخوت، نتمناو كلشي يكون بخير وعلى خير، ومبروك علينا الفوز للدور الثاني. نتمناو ان شاء الله الخير للقدام. اليوم جيت ندوي على واحد الموضوع اللي كنا كنعانيو منه كاملين، والحمد لله اليوم جات النتيجة ديالو، اللي هو الساعة الاضافيه. اللي شحال من الناس اللي عانوا من هذا المشكل ديال هذه الساعة هذه، اللي فيها دراري صغار تيقراو في الظلام، تعرضوا فيها ناس للمشاكل، وقع فيها l'agressage. كاينين بنات مساكين تيخرجوا يخدموا في ال câblage، كيخرجوا يخدموا في المخبزات في الصباح بكري، تيخرجوا في واحد الوقت اللي هو مظلم بزاف. شحال من واحد وصل ولده ولا بنته للمدرسة ورجعوا تعرض للضرب ورجع l'agressage، مشى له رزقو، مشى له التليفون ديالو. الحمد لله، من بعد هذه المعاناة هذه كامله، الحكومة اليوم كتخرج بواحد النتيجة اللي هي كتستجب المتطلبات ديال المواطنين، وكتلغي هاد الساعة هذه في مره. من بعد 20 في شهر 9، مور الصيف مباشره، غادي نوليو نعيشوا الساعة ديالنا اللي كنا متعودين عليها هذه شحال، وما غاديش تبقى تسمع واش جديدة واش القديمة واش خريبكه واش وجده. سالينا من هذا الشيء هذا. كيف ما كان الحال، اليوم كان الحكومة كتخرج بهذا الخبر هذا اللي غتفرحنا به كاملين، وغادي نتهناو من المعاناة اللي كنا كنعانيو منها. وما تنساوش كيف ديما الخوت، بارطاجيو معكم هذا الفيديو للناس اللي ما وصلهاش هذا الخبر هذا يوصلها، ودعمونا. واللي ما abonné ش يتابونا مع خوه. راه حنا غير كنحطوا لكم حلول ومواضيع كنناقشوها كاملين. واخا انا راني عارف كاينين الناس اللي هما مراضين، يعني ما كيبغيش يتفرج فيك، كيدخل كيضرب فيك تيخرج، كيصحابو راه غنديرو لاباس ولا راه غادي نديرو شي حاجة ما كايناش في هذا العالم هذا. راه حنا غير كنبغيوكم تعرفوا علينا ونتعرفوا عليكم ونديروا عائلة وحده. حنا راه ما تنطلبوا حتى شي حاجه، راه كنحطوا لكم محتوى اللي نقي، راه كنشدوا فيديو ونقادوه ونحطوه ونبارطاجيوه مع الخوت ديالنا. واخا تابونا معايا، راه ماشي زعما راني غادي ندير شي حاجة اللي هي ما كايناش ولا كذا. بالعكس، انت كتعرفني وانا كنعرفك، وكنوليو عائلة وحده. ما نكونوش مغاربة غير في الوجه والدم ديالنا يكون من الكراغيله. فهموني شنو بغيت نقول لكم؟ يعني نكونوا مغاربة في القلب وفي الدم وفي الروح وفي هذه البلاد هذه كامله. كي تبغي لي الخير نبغي لك حتى انت، ونتمنى حتى انا نشوف ناس دايرين المحتويات اللي هما زوينين وندعمهم ونبارطاجي على داكشي اللي قديت وندير داكشي اللي كيديروا الناس كاملين. باش ما نطولش عليكم، غادي نعطيكم واحد la vidéo غادي يدوز من مور هاد الفيديو اللي هضرت عليه دابا ديال الساعة ديال رئيس الحكومه، وغادي تسمعوا المستجدات الجديدة ديال الساعة الاضافيه. وما تنساوش ديما الجرس، subscribe، ودعموا خوكم باكو، وتهلاو ليا في راسكم. بعد الاستماع للطلبات ديال المواطنين، وكذلك بعد واحد الاجتماعات اللي كانت في اطار الاغلبية واللي كانت دائما فيها طلبات بانه الساعة الاضافية يمكن تشكل واحد الاشكالية يعني على المواطنين، والمواطنين يعني عندهم انتظارات، وحنا هنا كحكومة باش نستمعوا لهم. تم اليوم التقرر انه ان شاء الله باش نرجعوا للساعة القانونيه، يعني الساعة ديال غرينتش، ابتداء من اخر الصيف ديال هذه السنه، حتى نكون يعني en phase مع المتطلبات ديال المواطنين. وكذلك يعني هذا الشيء اللي طلبت الاغلبيه.